تلقانا في الحوار، في كلمة طيبة نقولها ويكون التفاهم بمفردات معقولة. بحب الوطن راح نرسم أجمل صورة، وقيمة الوقت في حياتنا نهديها اسم موصولة. وسعينا للعمار تبقى النفس مسؤولة، نعمل بالأمانة وكلمة حق نقولها. سعينا للعمار تبقى النفس مسؤولة، نعمل بالأمانة وكلمة حق نقولها. وبين العالمين، نحن بين العالمين، دولتنا تبقى الأولى. الحمد لله السلامة عصام. الله يسلمك مريوة. ان شاء الله طيب. الحمد لله. كيف ناس الحلة والجيران والأهل؟ والله الحلة فاقداك بس. ان شاء الله ما تفقدوا عزيز يا ان شاء الله طيب. الحمد لله، تسلم. ها ان شاء الله الحاجات جبتها لي معاك. يا مريوة، ما نجطتني بحاجاتك دي. الموبايل رسلته ليك. هاي. الريحة وماركة عالمية رسلتها ليك. شنو انت قصتك يا ما بتقصر مع زول اخوي كمان. ما عندك مشكلة. اها يا اخوي. هاي. انا بالمناسبة اجازتي بسيطة جدا جدا، اقل من 15 يوم. عملت لي شنو في الموضوع اللي قلت لك؟ انت ما مواضيعك كثيرة يا موضوع عصام. موضوع العرس. موضوع العرس. اها موضوع الركشة ان شاء الله تميته لي. يا زلمة ما عندك اي مشكلة، الركشة ما عندك اي مشكلة. اشوف البيت، اخطبها، اعمل الشبكة والعقد في 3 يوم، واشيل ورقة عشان مسافر. ان شاء الله وصلت هناك اعمل لها الاجراءات، وانت جاي تعمل للركشة ور. بتدور تسوق معاك بلا تدرع؟ طبعا طبعا. لكن عصام الركشة تديني الورق حقها. بسم الله، تستلمه. قلت لك قبل القسيمه انت تستلم الورق بتاع الركشة. خلاص. لكن يا مليوه، هاي. الزمن الزمن الزمن، انا زمني ضيق، لازم تنجز لي الموضوع ده حسي. طيب اقول لك حاجة يا عصام. نعم. ازدهار بنت حاج الصافي كيف؟ ازدهار بنت حاج الصافي؟ هاي. البنت الصغيرة الماشية المدرسة من قمنا شاغلها الصباح دي. هاي. ما شاء الله كبرت. بقت مرة. ده الكلام ده الكلام. البلولة اخوي كان دايرة لكن خلاها. خلاها للبلوله. لا والله ما اقول بلوله اصلا ما نستطيع. لا ما في مشكلة. هاي. لا الحمد لله. خلاص يا مليوه. هاي. شوف لي الموضوع ده باسرع وقت، وزي ما وعدتك. هاي. استلم القسيمه بجاي، انت تستلم الركشه بجاي، اتفقنا؟ لا والله فيها ركشه، اقول لك كلام. ازدهار دي بنجر لك موضوع تم. وما جبت لنا حاجة طايره كده هسي معاك. وما عندك مشكلة. خلينا انا مارق مشوار في امانات بتاعت ناس اسلمها. وتعال لي بالليل، ما عندك اي مشكلة، لكن تجيب لي معاك الانجاز. ها؟ لا لا بتم لك الموضوع. ابشر ابشر. والله عصام كان سبتني معاك من البر ما بابا. لا لا لا، خليك انت هنا عشان تظبط لي المواضيع. الله يحلي لك يا بلولة، انت هنا من 200؟ والله من دقة الباب الأولى. كيف؟ الحمد لله. الحمد لله والله. كيف؟ تمام. الحمد لله والله. إن شاء الله يعني. شكلك جاي لموضوع وما عرفت. أي والله جاي لي موضوع. العرس خلاص شهرين بالكثير أجيب أهلي وأجي. كويس، يعني حاجاتك خلاص جاهزة؟ كله إن شاء الله، بس شهرين دي أي حاجة بظبطها إن شاء الله وأجيكم. وأنت آخر مرة اتكلمت معاك الموضوع ده 200؟ ها؟ آخر مرة اتكلمت 200؟ قبل 3 شهور أنا ما مشيت، جاتني سفرة. وما عارف الجديد شنو؟ لا لا ما عارف والله. بعد شهرين ده تجيب ناس البيت خلاص يعني؟ والله لو كنت ساعجلوني ساعجل. أنت عارف إنك اتشلبت؟ أنا؟ زالة والله أنا أوريك حاجة، الحلة دي كلها عارفاني. زول شلبة من لساني ده بتراجع منها. هاي. الحلة كلها عارفاك اتشلبت؟ شنو؟ اتشلبت؟ اتشلبت بأهلي كلهم. بنجي نحدد إن شاء الله يوم العرس وكله عقد وكله في يوم واحد إن شاء الله. نجي هنا نتشرب عندكم كلنا هنا إن شاء الله. شكلك ما فهمتني، أنت اتشلبت. ها؟ اتشلبت. خير يا زلمة، المهم بنجي مشلوبين كلنا إن شاء الله. اخواني ده يفهموك. خلاص؟ خلاص كويس ان شاء الله. خليك تتفاجئ براك احسن. طيب ما يا سلام، مفاجاة سمحه. اي. حتتفاجئ ان شاء الله، مفاجأة. تسلمي والله. انا طبعا الحاجات دي ذاتي هسه جانا ده يكلموك كيف؟ والله افضل ما بعرف، لكن اقول لك حاجة، انا احنا نقول يلا بس وخلاص. والله يقول انت هذا الزول ده يقول خش في صدمة، الزول ده سافر عشان هي سافر عشان يتم عرسه ده، وقال وشابكنا جديد يقرب جديد يقرب، ويوم يضرب لنا في التليفونات وهي ما بترفع. عاد اسوي شنو افضل؟ البلول اخوي ده كان قلنا له خبر زي ده بيموت. والله الحل شنو؟ لكن ما ممكن اخليه يجي كذي هسه. قال الليلة قالوا جا وجاب شيلته وجاب حاجات. مرحب ابو لا اهلا. ده هو هو تبكي قدام وحي. كويس. احنا نوصل الموضوع حتة حتة. انت افضل مخك ده احسن من مخي، انا ما عندي مخ. انت وقع عليه. انا والله خليته عليه وقع بقع هو والله. لا لا خلاص انا بفكر. خلاص انت فكر وانا نفكر. تفضل. مرحب البلوله، كيف حالك هذا؟ اخبارك ولي؟ يلا طيب. البلول. الله يسلمك. كيف كيفك فضيلة؟ اخوي؟ الحمد لله. خلاص الموضوع ده انا نسي مبشرني جيت من هسه من ناس ازدهار. يا سلام. هاي عبتم بس طوالي لاقتني كيف البلوله؟ لاقتك هي ذاتها؟ هاي بيوش بشوش كيف ابتسمت. هاي قالت لك شنو؟ البلوله ده تقول كلام كثير، لكن طبعا انا فاجأتها. يا سلام. هاي اصلا شفت انا كل عامل عمله بيكون داير يقول كلام كثير بقلبه. هاي بس شفتها قالت لي قلت لها شهرين كده البيت كثير. انا نجي طوالي هناك العقد وسد المال كله. الله الله في الاحلام ان شاء الله. قالت لي البلوله انشلبتها. الحمد لله. قلت لا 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 الحمد والله لله. انا الحلة دي كلها عارفانين نديت شلبه بلساني ده برجع منها. قلت لها نديت شنو؟ شلبه بادان بلساني ما برجع منها. إيه، وكلمته هسه قلت لها انا بمشي اهالينا بمشي فضيل كل اهالي كلهم بنيجي كلنا نشرب عندكم كلنا كده بسمنا شرب وعقد وسد مال في يوم واحد. لا. ما ريحتكم؟ انا ما بنشلب معاكم والله، هون ما بنشلب والله الله الله الله. فضيل 17 سنة خدمة معاك انشلب؟ وده تجيب معي بيتنا فضيل. لا لا بقيف معاك انا بقيف والله. هاي انت اسمعي اخوك ده جاي من القمر والله شنو الشلب ما بعرفه. دقيقة انا بفهمك بوقع عليه بالراحة. البلوله اخوي هاي يعني ازدهار لاقتك وقلت لك البلوله انت شلبتها؟ بلسانه بلسانه. بلسانه سبحان المفروض تقول هيك بيضانه ما بلسانه. هاي. سبحان الله ده يفهموا كيف ده الحيوان ده. لا في شنو يا فضيل انتوا يا اخواننا؟ ها؟ في شنو؟ في دقيقة. شنو مالك؟ هو ما في شنو؟ ما في شنو ذاته يجي فيه كيف؟ اي شيء في الدنيا دي فيه. البلوله هاي والله بصراحة ها؟ هي طلعت بتصول طالما قلت لك انت شلبتها. ها؟ بس انا داير اعرف انت المفرحك شنو اخوي؟ ما باتصل وقالت لي البلوله انت شلفتها. اصلا شفت بنت الاصول هاي بتوريك للمفتشر كده. هاي عشان مو فاهم الشلب ذاته. وقع عليها فضيل وقع عليه. انت الشلب ده شنو؟ يعني ما بقول لكم والعاقب عندكم في المسرات هل مشلبات يعني ولا بس شنو؟ لا ما هو شلب. يا سلام. في الناس بيختلف. سبحان الله هذول ده كان انت سافرت نيكاراغوا ولا شنو؟ كيف؟ ايش فاهم؟ اصبر لي يا فضيل اسمع البلوله. اها والله بصراحة كدي هاي ازدهار دي عقيف هنا بوقع. ان شلبت ها يعني دقست لبسوك العباية. عباية شنو اللي لبسته؟ انا جيت لابس قلت لك ده وسلمت على تقول لي لبسوك عباية بس شنو هذول؟ طيب ان شلبت يعني ها رقدوا لك بعود والعود فيه كرضمه قدام الكرضمه وركبوا فيها صاموله رقدوا لك في المسيميك هنا دي جابوك على قدومك. دي شلبتها؟ هاي دي فهمت؟ فضيلة يا- وقع عليه وقع عليه. اوقع عليك انت الغبيان. عليه انا بوقع عليه. تتذكر علويه بنت احمد هاي اللي كان خاتبها العطا؟ هاي تتذكرها؟ هاي العطا ده ما نطح تور دخل في غيبوبة 3 شهور. عارفه مرقت في المستشفى كان. لما وقع من الغيبوبه رجعوا للغيبوبه ثاني شنو؟ ما لقى دي زوجوها. بس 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 انت لاقاك تور ونطحك. فضلت تفهموا كيف؟ ما لاقاني تور، انا جيت من نزلت من المواصلات. جيت انا ما لقيت تور، تور شنو؟ انا قلت لك لقيت ازدهار يا والله تور انا داير افهمك، تور انا ده. خلي لي وقع البلول اخوي. اي. والله بصراحة كده اي. ازدهار دي مم. يا مغترب. ايوه. المغترب ما شاء الله اي. عنده قروش كتيرة. على وسهلا. وسمين وملاس. اي. اي. والمغترب ده ها. شاف ازدهار اها. وقام عاين لها كدي. اها. اصلا طلع المغترب ده ها. في زول محرشه ودري ازدهار وقام خطبها. ايوه. اتخطبت يعني. انا ما انا انا هاي. ازدهار انا يعني. معلش. انشلبت دي يعني. انشلبت يعني واحد لحقه فات. انخبطت. المغترب وجع القلب اللي بيسوي الشلب جاكو اسك مرق بهناك. انا ازدهار انا. معلش. ما بعرف انا اديني صبغة انا. لا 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 لا. أقول لي انا ما لا. الكهرباء اسرع. لا. لا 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 لا. وصراحة البلوله الكوبس بدخل اصابعك الاثنين. بصراحة كده والله الزول ده قريب ليك اللي انا ما بقدر اقوله. الزول الحرش المغترب ده قريب لي. لا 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 الله يلمه المغترب ده واقنعه انه يخطب ازدهار دي وخطبها. ده منو ده فضيلة؟ وريه. انا ما بقول. ده منو يا فضيل؟ ما احنا نعرف اول شيء داير تسوي لي شنو حتى بعدك نتصرف. ما بعمل اي حاجة. اها. ما اشرب دم انا. لا لا لا. باكله بكركش انا. ما دم الاقارب ده بيشربوه بالكوبايه واحدة واحدة انت قطعه. اقارب. هاي قريب. قريبي. قريب. دي ما والله دي ما انا. هاي الفتنة كعبه دم ليوه. مليوه. هاي مليوه. مليوه انا يساعد في شلبي. شلبك والله معليش. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. مليوه يا في وقته. شنو يا في وقته؟ كيف حالك؟ لا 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 بالراحة. البلوله لا. بالراحة. البلوله لا. انا ده شلبي. البلوله بالراحة البلوله. سامحه. بالراحة البلوله. البلوله ده في وقته النوم ده في اخوك البلوله. بالراحة البلوله. زحي انا بقتله. لا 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 البلوله. البلوله. بتقتل اخوك. ده زول بتكون اجيب هذا اجيب هذا في كذا. اجر اجر يا مريم اجر اجر اجر. فيك يا اخي. اجر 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 خلوا هذول خلوا هذول. انا يساعد في شلبي. قسمه ونصيب قسمه. حلنا في الحوار في كلمة طيبة نقولها ويكون التفاهم بمفردات معقولة. بحب الوطن راح نرسم أجمل صورة وقيمة الوقت في حياتنا نهديها اسم موصولة. وسعينا للعمال تبقى النفس مسؤولة نعمل بالأمانة وكلمة حق نقولة. وسعينا للعمال تبقى النفس مسؤولة نعمل بالأمانة وكلمة حق نقولة. وبين العالمين احنا بين العالمين دولتنا تبقى.